السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم هاد الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غنوجدوا واحد الوصفه للسعال، وغنحتاجوا ليها هاد البصله الحمراء. هاد البصله الحمراء زوينه البنات، ما ديروش البيضه. هذه كتكون مجهده شويه على ديك البيضه. غنقشرها بهاد الطريقه وغادا نغسلها وغنحكها في الحكاكه رقيقه. غنحكها بهاد الطريقه في الجهه اللي كتكون رقيقه، غنحكها حتى نكمل هذيك البصله. وغناخد داك الماء نصفيه ديال البصله، ناخد واحد المصفات ونصفيه. هاد الوصفه البنات رانا جربتها، كانت فيا السعال او كيف كنقولوا حنا المغاربه الكحبه، فالحمد لله ما بقاتش فيا، فقلت علاش ما نشاركهاش مع الناس احسن من داك الدوايات. دابا وقت البرد كلشي فيه هاد الكحبه، كلشي فيه السعال. هيا البنات، هاد الماء بعد ما صفيت البصله خديت مصفات وصفيتها. تقدروا تضيفوا عليها العسل، لانها غتجيكم حاره. واللي ما قدرش عليها بحال بهاد الطريقه غيضيف لها العسل الحر. غنديرها في هاد القاروره لانها ستكون في واحد قاروره تكون محكمه الغلق، باش ما يمشيش لينا داك الجهد اللي كيكون فيها. هذه راه درتها انا وخليتها في الثلاجه، راه حليتها لقيتها باقا حاره بحال الله وجدتها. تقدروا تضيفوا لها العسل، تقدروا تخليوها هكاك، تقدروا ديروا هاد الطريقه. تاخذوا غير هكا شويه ديال العسل هكا بمعلقه، وتضيفوا عليه هكا البصله، الماء ديال البصله، وتشربوها بالشفاء والعافيه ان شاء الله. ولا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساونيش البنات بجيم والبارطاج مع الاصدقاء والاحباب لتعم الفائده، وتبقاو على خير.